يا سيدتي كنت أهم امرأة في تاريخي قبل رحيل العام أنت الآن أهم امرأة بعد ولادة هذا العام أنت امرأة لا أحسبها بالساعات وبالأيام أنت امرأة صنعت من فاكهة الشعر ومن ذهب الأحلام أنت امرأة كانت تسكن جسدي قبل ملايين الأعوام يا سيدتي يا المغزولة من قطن وغمام يا أمطارا من ياقوت يا أنهارا من نهوند يا غابات رخام يا من تسبح كالأسماك بماء القلب وتسكن في العينين كسر بحمام لن يتغير شيء في عاطفتي في إحساسي في وجداني في إيماني فأنا سوف أضل على دين الإسلام يا سيدتي لا تهتمي في إيقاع الوقت وأسماء السنوات أنت امرأة تبقى امرأة في كل الأوقات سوف أحبك عند دخول القرن الواحد والعشرين وعند دخول القرن الخامس والعشرين وعند دخول القرن التاسع والعشرين وسوف أحبك حين تجف مياه البحر وتحترق الغابات يا سيدتي أنت خلاصة كل الشعر ووردة كل الحريات يكفي أن تهجسمك حتى أصبح ملك الشعر وفرعون الكلمات يكفي أن تعشقني امرأة مثلك حتى أدخل في كتب التاريخ وترفع من أجل الرايات يا سيدتي لا تضطر بمثل الطائر في زمن الأعياد لن يتغير شيء مني لن يتوقف نهر الحب عن الجريان لن يتوقف نبض القلب عن الخفقان لن يتوقف حجل الشعر عن الطيران حين يكون الحب كبيرا والمحبوبة قمرا لن يتحول هذا الحب لحزمة قش تأكلها النيران يا سيدتي ليس هناك شيء يملع عيني لا الأضواء ولا الزينات ولا أجراس العيد ولا شجر الميلاد ولا يعني لي الشارع شيئا لا تعني الحانة شيئا لا يعنيني أي كلام يكتب فوق بطاقات الأعياد يا سيدتي لا أتذكر إلا صوتك حين تدق نواقيس الأحاد لا أتذكر إلا عطرك حين أنام على ورق الأعشاب لا أتذكر إلا وجهك حين يهرهر فوق ثياب الثلج وأسمع تقطقط الأحطاب ما يفرحني يا سيدتي أن أتكوم كالعصفور الخائف بين بساتين الأهداب ما يبهرني يا سيدتي أن تهديني قلما من أقلام الحبر وعانقه وأنام سعيدا كالأولاد يا سيدتي ما أسعدني في منفاي أقطر ماء الشعر وأشرب من خمر الرهبان ما أقواني حين أكون صديقا للحرية وللإنسان يا سيدتي كم أتمنى لو أحببتك في عصر التنوير وفي عصر التصوير وفي عصر الرواد كم أتمنى لو قابلتك يوما في فلورانسا أو قرطبة أو في الكوفة أو في حلب أو في بيت من حارات الشام يا سيدتي كم أتمنى لو سافرنا نحو بلاد يحكمها القيتار حيث يكون الحب بلا أسوار والكلمات بلا أسوار والأحلام بلا أسوار يا سيدتي لا تنشغل بالمستقبل يا سيدتي سوف يظل حنيني أقوى مما كان وأعنف مما كان أنت امرأة لا تتكرر في تاريخ الورد وفي تاريخ الشعر وفي ذاكرة الزنبق والريحان يا سيدة العالم لا يشغلني إلا حبك في آت الأيام أنت امرأة الأولى أم الأولى رحم الأول شغف الأول شبق الأول طوق نجاتي في زمن الطوفان يا سيدتي يا سيدة الشعر الأولى هاتي يدك اليمنى كي أتخبأ فيها هاتي يدك اليسرى كي أستوطن فيها قولي أي عبارة حب حتى تبتدئ الأعياد اشتركوا في القناة